رودي وينك حياتي؟ شو ويني يا قلبي يا رورو؟ شو ويني؟ ما قلت لك يا حبيبي رايح ادفع قسطات الاولاد ورجع على البيت رورو. ايه بس صار لك من الساعة 8 الصبح برا البيت. مهضومة انت رورو، مهضومة انه فكرك كنت اروح على المدرسة ادفع القسطات، بس بروح على المدرسة وبرجع على البيت رورو. ايه شو لكن؟ شو لكن؟ حبيبي انا مرقت على البنك، سحبت كل معاشي رورو. ايه رجعت رحت عند الجوهرجي، بعت لي كل مجوهراتك رورو. شو؟ ايه حبيبي. وهلا قربت تنحل القربعة بعد الاخبار على الجديد.